البنات السلام عليكم. عاوتاني حنا في الموديل ديال السبرتيلات، وان شاء الله باذن الله الفيديو جاي غادي نعاود لكم واحد القصة ان شاء الله اللي غادي تعجبكم، زوينة بزاف. كناخذوا فيها منها الفكرة. المهم غزاله بزاف، واحد القصة اللي هي زوينة بزاف. وان شاء الله غدا ان شاء الله باذن الله غندير هذاك الفيديو ان شاء الله باذن الله، وغنشاركو معكم. واللي بغات يوصلها هذاك الفيديو ان شاء الله باذن الله دير الجرس، دير الاشتراك مع الجرس. وكنتمنى دعموني بال j'aime الى عجبكم الفيديوهات ديالي. داكشي اللي كاين في القناة ديالي لا فيها كلشي مخلط، بزاف ديال الفيديوهات كلشي مخلط، كاينين ديال الموضة وكاينين ديال الخدمة وكاين، المهم راني حطيت كلشي ان شاء الله. ومازال غندير الجديد ان شاء الله، مازال غنوريكم الرنده ونوريكم شحال من حاجة ان شاء الله باذن الله، العقاق. وان شاء الله باذن الله كنتمنى يعجبكم داكشي اللي كندير. وبالنسبة لهاد الموديلات ديال السبرتيله راه كلهم زوينين بزاف، وكنتمنى ان شاء الله الفيديو ديالي يعجبكم. وإلا عجبكم ما تنساونيش. وكما قلت لكم غدا ان شاء الله باذن الله غنصدر واحد الفيديو ان شاء الله باذن الله، وغنعاود لكم واحد القصة اللي هي زوينة بزاف. وبعد غدا عاوتاني نعاود لكم واحد القصة عاوتاني اللي هي زوينة بزاف، وكلهم زوينين، قصص ديال الزمان.